اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. الصحة تجي وتروح، والمال يجي ويروح، ودعاوي الوالدين تبقى حتى بعد طلوع الروح. الله يرحم كل الوالدين إن شاء الله، وكل الأموات إن شاء الله في هذا رمضان. اليوم كما العادة أنا جبت لكم وصفة جديدة اللي هي متوم عراسي، متوم تاع العراس. واش نحكي لكم واش نخلي لكم، متوم هبال هبال. عندي كمية تاع اللحم، لحم بقري ولا غنمي كما حبيتو على حسب افراد العائلة. عندي حبيبه تاع البصل تكون بيضة صغيرة شوية ماشي كبيرة بزاف، ماناش حنديرو تشختوخه، نديرو حبيبه صغيرة، يستحسن تكون بيضة ما يكونش هذيك الحمر ال violet باش ما تجيناش المرقه تاعنا كحلة. وعندي كمية تاع الحميصه. ناس زمان ما كانوش يديروا الحميصه، كانوا يديروا اللوز كي كان الخير بكري. وعندنا مغرفه تاع السمن، ومغرفه تاع الكمون، مغرفه تاع الفلفل الكحل، وعود قرفه، كمية تاع الثوم، عندي la chapelure ومغرفه تاع السمن، وعندي كمية تاع escalope hachée. واللي حب هي يستحسن هي تجي باللحم مفروم، ما نكذبوش على ربي، تجي باللحم مفروم. نحب نبداو باش نطيبو هذاك اللحم، نديرو في كوكوطه باش يطيب لي ليه ليه. عندي كمية تاع البصل قلت لكم، شوية تكون حبه شوية صغيرة، وعندي واحد السنينات تاع الثوم هكذاك، ونديرو تاني من هيك زوج فصوص تاع الثوم، وعندي مغرفه تاع السمن ومغرفه تاع الزيت. نحطهم يتقلاو مليح مع هذاك اللحم ديالي حتى تدي هذيك la dorure الشابة. هايليك نحطو يتقلى مليح وهو يتقلى هكذا. نقول لكم علاش ناس زمان كانوا يديروا المتوم نهار الاول تاع رمضان ولا لا لا، كانت فيهم عندهم النية، كانوا العجايز تاع بكري كاين نيه، على بها كانوا عايشين في الخير. ما دوكا خلاص راحت النية، راح كلش، راح الخير، راح كلش كلش. هنا نكملوا نحطوا هذيك الحميصه تاعنا تتقلى معاهم. شوفوا ناس زمان كانوا يديروا المتوم نهار الاول تاع رمضان. علاش؟ كانت العجوزة كي ديرو وتبدا تلم هذاك les boulettes هكذا في يدها وتلم فيهم هكذا وديرهم، يقول لك باش العائلة تقعد ملمومه على المايده تاع رمضان طيلة شهر رمضان، كيما les boulettes هادوك تلمهم هكذا بيدها وتقول ان شاء الله وليداتي يكونوا ملمومين ومولا بيتي يكونوا ملمومين على ديك المايده طيلة شهر رمضان، باش تشوفوا كيفاش ويقعدوا شهر طول على ديك المايده ياكلوا واش كتب ربي وديك وينوضوا، وكانت الخير والبركة والحمد لله، وكانوا عايشين ولاباس عليهم. ما دوكا كاين الخير وكاين كلش، بصح عام طول وحنا ما كاش ما كاش، ما لحقناش ما لحقناش، ما درناش، ما عملناش، ما فعلناش. شفتوا كيفاش كانوا دائما يقولوا الحمد لله. ما دوكا ولا غير قليل تقول الحمد لله راني ناكل وراني نشرب، قليل ولا غير قليل. هاي لك شوفوا. والملح l'astuce ثاني هذه نقولها لكم، الملح دائما ديروه مع الاخر كي تكملوا تجوا رايحين تمرقوا باش ما يتقلاش هذاك البصل ويحمر، ومن بعد الا حمار لكم المرقه تجيكم كحلة ما تجيش بيضة. هاي لكم بعد المرقه دائما نمرقوا بالماء سخون باش ما يتقرس لكمش هذاك اللحم. ودرتو هذوك les épices تاعكم كامل، والتمرق مرقوا سوا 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 مع اللحم باش ما يجيكمش شرورو الماكلة تاعكم، ولا تقلو هكايا تجيكم ناشفة بزاف ثقيلة بزاف. مع ليدام تاع اللحم شتو يبدا يتقال بزاف. هاي لك دوك نروحو les boulettes تاعنا اللي حكينا عليهم ناس زمان يا حسرة. نديرو الملح ديالنا، وكيما درنا les épices من هيك نديروه منا برك. هنايا ما نديروش القرفه، ما نديروش القرفه، نديرو ديك المغرفه تاع الكمون. انا نحب راس الحانوت، قلت لكم راس الحانوت، زنجبيل عفوا، نديرو زنجبيل وهذيك المغرفه الصغيرة تاع السمن باش تجي طري هذوك les boulettes. نبداو نحلوه، وهذيك عندنا ديك الحبة تاع البيض نديرو غير بشوية ونشوفو بشوية ونشوفو باش ما يتحرحر، ما يخففناش بزاف وما يجيش يابس بزاف. هايليك. نبداو نديرو ونشوفو، نديرو ونشوفو، نديرو ونشوفو. هنا هي ميزاننا وانتم تشوفوا ال quantité اللي عندكم. voilà انا خدات لي هذيك الحبة تاع البيض كاملة، داتها لي كامل، ويعني حبه بيض صغيرة ماشي كبيرة، صغيرة. هاي لك شوفوا كيفاش جاتني، ما هي متلوقه بزاف ما والو، تجي شوية متلوقه زيادة parce que علاش راني دايرين la chapelure، ومن بعد واش نخلوه يرتاح واحد 5 دقائق، la chapelure تشرب هذيك البيض. ها مني les boulettes تاوعنا ما نديروهم صغار بزاف، ما نديروهم كبار بزاف، ديروهم قيس قيس. ها مليك بعد ما طاب قلت لكم نحيتها من الكوكوطه ديالي، درتها في مرميطه صغيرة قيسها، نرمي هذوك les boulettes ديالي كامل ونخليهم يكملوا طيابهم. ها مليك شوفوا بعد ما شد روحو هذوك les boulettes، هاي لك بعد ما شدت روحها شوفوا ديك المريقه بيضة، ما هي كحلة ما راهي بنيه. شوفوا بعد ما طاب الله يبارك، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا الله يبارك كيفاش جات ما شاء الله، جا ولا غير ريحته تعبق من تحت تقولي درت العرس، جا ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، شهيتكم في الجنة، تاكلوه مع الانبياء المرسلين ان شاء الله. وكما العادة والعوايد نختموها بكلام نقي وكلام رزين، كما بدينا وصلينا على النبي نختموها على سيد المرسلين عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. تلاقاو في فيديو جديد ووصفة جديدة. السلام عليكم، بقاو على خير.